الكابتن شوبير في هذا الحوار ما فاتهوش ومانويل جوزيه معاه التليفون انه يساله عن المقارنه مع ريني فايلر. شايف الاهلي مع فايلر ازاي وايه امكانيه ان يحقق فايلر ما حققته انت؟ نشوف راي مانويل جوزيه. برايك ايه في النادي الاهلي اليومين دول يا مستر مان؟ اعتقد انهم بيلعبوا كويس واعتقد انهم بقى ممكن يكسبوا كاس افريقيا من جديد ومستواهم جيد في الموسم ده وعلى المستوى المحلي برضه بيلعبوا كويس جدا وكسبانين دي حاجه كويسه يعني انا بتابعهم من بعيد وشايف المستوى كويس لو الفينال هيبقى في القاهره فاعتقد انهم لازم هيكسبوا الناس بيقولوا انه ريني فايلر هيعيد امجاد مانويل جوزيه ايه رايك؟ هو مدرب كويس مدرب رائع واعتقد واعتقد ان هو مدرب رائع وهو فعلا هيبقى زي يعني هيبقى كوبيا من مانويل جوزيه تاني. من اهم ما قاله مستر مانويل جوزيه. ايوه انا بقول لك سؤال الراجل ده ما يعني ما بيقولش الا بصعوبه رايه في زميل الاشاده بالذات ما هوش الراجل اللي يحب يعني يجامل خالص يعني هو السنه اللي فاتت لما سئل عن لاسارتي ولاسارتي بقى يعمل له كده ويتعاص منه يعني يقول له اديني من بركاتك تشعر انه ما دخلش دماغ مانويل جوزيه لما سئل عن لاسارتي السنه اللي فاتت ما قالش كلمتين بالوضوح ده او ما قالش حاجه بالعكس كان احيانا كتير ينتقد اداء الاهلي لكن عندما يشيد ودي شيمه الكبار بقى الشخصيات الكبيرة العظيمة اللي واثقة في نفسها مش بقى يعني ناس ايه يقول لك تقارنوا بجوسيه يعني ممكن في ناس تتضايق انت جاي تقول لي فايلر يعمل زي جوسيه يعني ممكن لكن ثقة هذا العبقري مانويل جوزيه في نفسه تخليه يكون ببساطة شديدة جدا يقبل ان يقارن بيه ويقول لك ايوه هو مدرب كويس وايوه النادي الاهلي دلوقتي بيلعب كويس وايوه يقدر يعيد امجاد مانويل جوزيه ولا غضاضه لان الحقيقه مين قال ان انا لما اغني حلو مش عايز حد يسمع حد تاني مفيش كده اللي واثق في نفسه عايز كل الناس الابداعات عايز يحاط بالعظماء صحيح يعني انت لما تخش النادي الاهلي قياداتنا كلهم عايزين يحاطوا بالعظماء صحيح كابتن صالح كان ما تشوف المجلس اللي معاه عامل ازاي وكابتن حسن ودلوقتي ناس قامات سواء من رجال الاعمال او شخصيات الكبير كبير بمن حوله طبعا فهو ده ما تتكلمش بشكل سلبي على حد بنفسك ولا تتكلم بشكل سلبي على حد يقول لك فلان خليفه او نجم مين قال ما هو مش معقولة إن العالم ينضب بعد أي حد فأنا مبسوط جدا من هذا الحوار أشكر الكابتن شوبير عليه وأشكر مستر مانويل على هذا الشموخ وهذه العظمة وهذه الثقة